عمرك سألت نفسك ازاي في ناس زي كده ممكن يجروا بال10 وال20 وال40 كيلو مرة واحدة ورا بعض؟ اصل كتير قوي اكلم ناس اقول لهم انا جريت النهارده 10 كيلو، جريت النهارده 15 كيلو، ويتفاجئوا بقى ويقول لك ازاي انت بتعمل كده؟ وحرام عليك نفسك يا ابني، بحس ان انا هروح اموت كده. الموضوع كده كده صعب ومش سهل، بس عادي ممكن تتمرن وتجيبه عادي. هو الفكره كلها انك بتمرن جسمك وبتمرن دماغك انك تستحمل الحاجات دي كلها، لان الموضوع بجد تقيل وصعب انك تفضل ساعه ونص ساعتين تجري ورا بعض. حتى لو جسمك مستحمل ممكن عقلك ما يستحملش. اول حاجه انت بتبدا بالراحه ومن تحت خالص. انا عادي، انا في الاول كنت بجري كيلو واحد بالعافيه والنفس يروح ورجلي توجعني. تبدا بقى من تحت بقى واحده واحده، تطلع 2 3 4 كيلو، تيجي مره واحده تخبط لك 10 كيلو، فتيجي تقعد بعدها اسبوع في البيت مصاب ولا رجلك وجعاك، فترجع تريكفر. طبعا مش لازم تعدي بكل ده، لو انت معاك كوتش فاهم وعارف ازاي هيمشيك صح من الاول لحد الاخر تعدي كل الاصابات والمراحل المقرفه في الاول دي. انصح جدا اي حد يبدا في رياضه الجري، بالذات لو بتروح الجيم وعايز تعمل حاجه جنب الجيم، او ما عندكش وقت للجيم اصلا وعايز تعمل حاجه تكون رياضه وتحافظ على صحتك وتبدا تشالنج جديد او حاجه جديده تكون صعبه عليك. فلو انت مهتم اعملي فولو، هتلاقي بنزل فيديوهات ونصايح كتير جدا. ابعت لي وانا همرنك واظبط لك الدنيا دي كلها.